سلام، مرحبا بكم في كوزينة أم لالا. اليوم في مولالا Kitchen 3 صدورة تاع دجاج، درنا كاع هاد les brochettes avec deux marinades différentes. شوفوا كي جاوني شابين من مور لي طابو. نبداو هنايا، انا قطعت صدورة تاع الدجاج تاوعي كيما هكا، des morceaux ماشي كبار بزاف وماشي صغار بزاف باش تجيني une belle brochette. هنا قسمتهم على زوج parce que je vais préparer deux marinades معاكم. هنا dans un récipient جبت حبه بصله طويله، دقدقتها ودقدقت حتى داك الخضر تاعها. Les épices، درت tomate en poudre، l'ail en poudre، سكينجبير والفلفل الاحمر الحلو. هنا مبدئيا درت غير مغرفه تاع sauce barbecue، بصح من بعد دوك تشوفوا في la vidéo زدت زوج cuillères كبار، donc درت 3 مغرفات كبار تاع sauce barbecue. هنايا درت 3 مغارف كبار تاع le vinaigre de balsamique. Voilà، انا زدت هنايا ونزيد الصدر تاعي تاع الدجاج، نخلطه مع la marinade ونبلاستيفيه ونخليه يريح au frais لمدة ساعتين. La deuxième marinade فيها deux pots تاع yaourt nature، 3 gousses d'ail، ملح، فلفل كحل، مغرفة تاع خل ابيض والمعدنوس. نخلطهم مليح ونزيد la quantité الزوجة تاعي تاع صدر الدجاج معاها، نخليها تريح تاني au frais pendant 2 heures. هنايا voilà، هنايا راهم les deux واجدين plastifiés، نديرهم في ال frigo. Pour accompagner الدجاج تاعي، pas plus simple. هنا البطاطا مقصتها كيما هكا des petits morceaux en dés، نسلقها في الماء والملح. هنايا après 2 heures راني نعمر الدجاج تاعي في les brochettes. Voilà، وهنايا نزيد تعمرت الزاوج. شوفوا غير 3 صدورة تاع الدجاج شحال خرجوا لي la quantité. هنايا à peu près هاد la quantité pour 4 personnes. Voilà، شوفوا كي يجوا شابين، les couleurs différentes، ويجوا تعرفوا شحال يجوا tendres، ما يجوش يابسين. هنا البطاطا سلقتها وغادي نحطها فوق papier film dans un plat à four. هنايا هذيك la marinade اللي بقات لي من الدجاج الاول والزوج، زدت معاها شويه ما ودرتها فوق البطاطا وزدت فوقها un fil de l'huile، زدت ستفت فوقها هادوك les brochettes تاوعي تاع الدجاج، ce qui fait هذيك la marinade كي غادي تهود لي تاع الدجاج غادي تهود لي على البطاطا وتشرب منها وتجي savoureuse. انا دخلتها ال four 190 degrés لمده 90 دقيقه. هنايا من مور اللي خرجتهم من ال four ما غطيتهم ما والو، شوفوا شحال يجوا شابين. شوفوا كي يجوا deux couleurs différentes تاع les brochettes، هادو تاع sauce barbecue وهادي اللي درناها بالياغورت والثوم. Voilà، هنا شوفوا البطاطا شحال تجي شابه وتجي حمراء وتجي طايبه من الداخل. J'espère تكون عجبتكم la recette تاع اليوم. Si vous avez aimé, n'oubliez pas de liker, partager et vous abonner.